عسلامتكم، مرحبا بكم. عسلامة أمين، عسلامة عزيز، فراس زغدود. عسلامة. مرحبا بك. حلمي ولا حلمي؟ حلمي. عسلامة يا حلمي. خدوجة عسلامة. نور، رناء وياسين وعزيز وناجحين إن شاء الله كلنا ناجحين إن شاء الله. وإشراق. عسلامة مشو. عسلامة. نزيدوا نستناهم شوية. نستنوا مسيو. نزيدوا نستناهم شوية. ليه؟ دونك باش نبداو. أول حاجة باش نبداو بانيماسيون دونك على لي اوسيلاسيون الكتريك ليبر امورتي. دونك لهنا باش نعملوا بيان سور لو كوندونساتور اي انيسيالمون شارجي هكا ولا كوندونساتور انيسيالمون شارجي. دونك باش نشوفوا مع بعضنا تونسيون UC. Tension UC. Comment varie la tension UC lors de la décharge d'un condensateur à travers un dipôle RL. Donc, il y a tension UC. Il y a tension UC. Donc, là, كان نغيروا كان طلعتوا من اللوطه ثم نجموا نغيروا الريزيستانس. دونك كان نصغروا في الريزيستانس. اوسيلاسيون تكبر. النمبر دوسيلاسيون يزيد. اما لامورتيسمون ينقص، يعني الفالور ما بين الفالور ماكسيمال الاولى والثانيه الفارياسيون صغيره. كان نكبروا في الريزيستانس النمبر دوسيلاسيون واش يصير له؟ ينقص حتى شي يولي بعديك النمبر دوسيلاسيون ينقص. لاحظتوا تو الفارياسيون ما بين اليو سي ماكس الاولى واليو سي ماكس الثانيه ولات فارياسيون كبيره. بسبب شنو؟ كبرنا في الريزيستانس. لكن كما قلتوا انتم النمبر دوسيلاسيون انقص، نزيدوا نكبروا. توليك اكسبونسيال. دونك تويك بقات بريسك اوسيلاسيون برك ريتوها. دونك لين توا ما عادش ثم اوسيلاسيون. دونك توا باش يبدا كنا فانا ريجيم، احنا فانا ريجيم كلنا. يعطيكم الصحة. في الريجيم بسودو بيريوديك. وتوا شنو الريجيم اللي باش يبدا؟ ابريوديك. تري بيان الريجيم ابيريوديك. ايه في الريجيم ابيريوديك كي نزيد نكبر الريزيستانس شنو اللي يصير؟ تو فينال 5 تو فينال تبع. معناها هنا كايننا ولينا في ديبول ار سي ولا؟ معناها البوبينه كاني مش موجوده، ولينا كان في ديبول ار سي. كل ما نكبر الار 5 تو تكبر. ال 5 تو تكبر. كان نزيد نكبر الار تزيد تكبر 5 تو. اي انسي تو سويت. داكور. دونك هذا بالنسبه لليفي نتاع ريزيستانس على لي اوسيلاسيون وعلى الريجيم وعلى لي دو ريجيم هكا ولا؟ هنا نزيد نردوا بالنا، يعني وقت اللي يعطيني باش نعمل كومباريزون تاع الار لازمني نحسب لو نومبر دوسيلاسيون. وكي يكون ثم اوسيلاسيون ديما الار اقل من يكون ما ثماش. اخذوا تو كي يكون اوسيلاسيون مثلا هذه اوني 9 مرتها 9 اللوط توا ولات 22 2,2 فوا او هذيك معناها 10 على بيسونس. الاو في الكالكولاتريس هي 10 على بيسونس 1 هذيك 22. توا ولات 62. شوف ال 62 اش ولات. توا ولات 2 لا مش 21 2,1 فوا 10 بيسونس 210 ولات. ريتو توا الريزيستانس والتاثير نتاعها على لي زوسيلاسيون. حتى نشوفوا توا التاثير نتاع الكاباسيتي. شوف كي نصغر في الكاباسيتي البريود اش تعمل كي نصغر في الكاباسيتي؟ البريود تنقص. يعطيكم الصحة. وقت اللي نصغر في الكاباسيتي البريود تنقص، وكي نكبر في الكاباسيتي البريود تكبر. سي تري بيان. دونك هذا ليفي نتاع الكاباسيتي. هات نشوفوا ليفي نتاع الاندكتونس. كيف البريود تصغر.
صغار، لكن كان نشوفوا نلقاو حتى النمبر دوسيلاسيون صغار. علاش؟ على خاطر البوبينه تولي تقبل معناها كونتيتي نتاع انرجي مانيتيك صغيره. دونك ما تلقاش في معناها بليزيور اوسيلاسيون ما بين الكوندونساتور والبوبين فو اللي البوبين اللي ماغازين انرجي تري فابل. دونك هنا كي نكبر في الال زاد البريود تكبر. لاحظتوا؟ ريتو البريود هاني رجعتها 0.5 كان نصغر في الال تولي اقل من 0.5 البريود. بون اونتر دو ماكسيموم سكسيسيف ولا البسودو هنا مش بريود هنا نسميوها بسودو بريود. بسودو بريود. دونك البسودو بريود لهنا كان نكبر في الال تكبر، كان نصغر في الال تصغر. شوفوا لاحظوا كيف كان نصغر في الكاباسيتي تصغر البسودو بريود، كان نكبر تكبر. صحيح ولا لا؟ واضحين معناها لي زيفي واضحين. كيفاش؟ الاندكتونس الكاباسيتي تاع الكوندنساتور عندها الميم ايفي. يعطيك الصح. انتم كي عملت شكون عملوا ال سي؟ عملتوا ال سي؟ اي التي زيرو شقيتوها الاكسبريسيون نتاعها. دو بي يعطيكم الصحة. دو بي راسين دو ال سي معناها كل ما تكبر ال البريود تكبر، كل ما تكبر السي البريود تكبر. باهي هات نشوفوا توا الانتنسيتي يا جماعة. شفتوا التونسيون كيفاش تبدا من الماكسيموم؟ هذه هي التونسيون. توا باش تعداو الانتنسيتي منين بدات؟ من الزيرو. علاش بدات من الزيرو؟ من الاول خدعت الزيرو يكون لا وثم حاجه اخرى على خاطر من الاول الكوندنساتور اي كومبليتمون شارجي يو سي اي ماكسيمال. اليو سي كي تكون ماكسيمال الديريفي نتاعها كيفاش تكون؟ اي اليو سي من الاول اتي ايكال زيرو مي ماكسيمال ولا لا؟ اي الديريفي نتاعها كيفاش تكون؟ نول. زيرو خطره كونستانت. مرة تقعد بالديريفي دي كي بارابور او طون نول معناها الاي. معناها انت ايش باش تقول؟ باش تقول اتي ايكال زيرو. اتي ايكال زيرو دونك يو سي اي ماكسيمال. صحيح ولا؟ اي اوتوماتيكمون اش باش تقول؟ باش تقول ديريفي دو يو سي سور دي زيرو. دونك هنا اتي ايكال زيرو هي لي نول زيرو. ولكن الاي نتاعك شنو هي الاي؟ هي سي ديريفي دونك اي ايكال زيرو. يعطيك الصحة. دونك اي تيكال زيرو. باهي هات نرجعوا مع بعضنا للانيماسيون باش نزيدوا نفهموا بالباقي الحكاية. تو لحد الآن متفاهمين هكا ولا؟ اي شوفوا التونسيون توا ما بين لانستون زيرو و تي سير دو. ها هو تشوفوا فيه لانستون تي سير دو. شوفوا فك اليد. اي ما اونتر لانستون زيرو اي تي سير دو يو سي كيف الني؟ كرواسونت ولا ديكرواسونت؟ ديكرواسونت. اور فونكسيون كي تكون ديكرواسونت الديريفي نتاعها كيف الني؟ نيجاتيف. والاي ما هي سي ديريفي دو يو سي ولا لا؟ يعطيكم الصحة. مال الاي كيفاش باش تكون ما بين اونتر زيرو و تي سير دو؟ نيجاتيف على خاطر اليو سي كيف الني؟ ديكرواسونت. وفي نص البريود الثانية من تي سير دو لتي باش نخليها تي يا جماعة. التي باش نخليها 0.05. شوف باش نغير فيها شوية. فوالا سي بريسك 0.05. دونك اونتر تي سير دو اي تي يو سي اي كومون؟ كرواسون. والديريفي نتاعها باش تكون بوزيتيف. دونك الاي كيفاش تكون اونتر تي سير دو اي تي؟ بوزيتيف. فوالا هاوني الاي اونتر زيرو اي تي سير دو هاوني نيجاتيف. اونتر تي سير دو اي تي دونك الاي اي بوزيتيف. باهي كيف لنا. سي ناصر الجزيري يسلم عليكم دخل توا. مرحبا بكم الكل. سلام سي فيصل بن احمد زاد يسلم عليكم. يعني هو الكاميرامان والتكنيسيان والمخرج وكل شيء. داكور. دونك يعطيكم الصحة بارك الله فيكم. دونك هنا زاد كيف يا جماعة نفس الشيء حتى في الاي حتى كان نكبر في الريزيستانس. شوف كيفاش تولي. ريتو كيفاش تولي باش كي تجيكم حاجة على الاي ما تدخلوش بعضكم. هاني ريتها نصغر في الريزيستانس النومبر دوسيلاسيون يزيد، نكبر في الريزيستانس النومبر دوسيلاسيون ينقص حتى لين تتنحى. شفت في الريجيم ابيريوديك الاي كيف اني
نيجاتيف. شفتوها كيفاش؟ انا كيف هذيك راهو ريجيم بيريوديك داكور. كيف حتى هنا السي زادك او نرجع ليزوسيلاسيون السي نفس الشيء نفس التاثير دونك تصغر في البريود ولا تكبر في البريود والال زاد كيف تصغر في البريود ولا تكبر في البريود. باهي نمشيو للانرجي توا. حد الان ما ثماش كيستيون. نمشيو للانرجي. في الانرجي هنا قال راني انا صورت لكم الانرجي نتاع الكوندنساتور بالجون ريتها واضحه عندكم. الانرجي هبطتش تحت الصفر. ما هبطتش. علاش ما هبطتش تحت الصفر الانرجي مش كيما الاخرين؟ خاطر الانرجي ما تجيش نيجاتيف. خاطر هي او سي اكواتيكال. ايوه ذكرنا فيها الاو سي اكواتيكال سي او كاري. كما قال صاحبكم امبوسيبل تكون نيجاتيف. نمشيو تو الانرجي نتاع البوبينه. انا باش بالكولور فيرت هذيك كريتوها. الانرجي نتاع البوبينه الاو سي الانرجي نتاع الكوندنساتور. هات نكبروا شويه في السي باش تظهر لنا. ريتوا هنا الاو سي الي ماكسيمال دونك الاو ال نول عكس بعضهم بالضبط. لكن ردوا بالكم هنا وقت اللي الاو ال دونك الاو ال هنا وقت اللي هي ماكسيمال الاو سي يقل زيرو ماهيش نول. ايوه هذه تردوا بالكم فيها. حتى نرجع لها بعد شويه نفسرها لكم. ريتوا هنا الاو ال ماكسيمال كان تهبط خط هكا ما تلقاش الاو سي نول ماهيش نول. نشوفوها علاش. اغزر باش نصوروا الاو توتال توا. ريتوها الاو توتال كيفاش؟ اغزر باش نكبر في الريزيستانس باش تشوف التاثير نتاع الريزيستانس على الانرجي. اغزر شوف كيفاش. فوالا اللي كاين الانرجي نتاع الكوندنساتور كونفوندو مع الانرجي توتال. ليفي نتاع البوبينه يتنحى. دونك نراجعوا توا. فوالا نومبر دوسيلاسيون ونغيروا الكاباسيتي. فوالا نغيروا الكاباسيتي ونغيروا الاندكتونس. داكور. فوالا دونك انيماسيون هذه باش تفهمنا بالباهي الار ال سي امورتي كيفاش يتصرف. توا